الكحله، من الكحله، طريق هذا مختصر، هذا طريق مختصر، زين انت عندك جسر منين منه؟ جسر مال الشهداء مال عواشه وبعد للقلعه الصالح. انجبرنا، ناشدنا، ردنا الاعماق، كل واحد سوى لنا جسر. زين رحمه ربك هاي الوادم وين تروح؟ وين تروح هاي الوادم؟ انتم ما تردون قطعه، احنا من خلالكم الناشد، احنا شارع ما نقدر نقطعه، لان هذا شارع مريض يطلع من يمه من هنا، اسعاف او شيء حاله طارئة. بالليل طق هنا بالجسر وانكسرت ريده وراح دراجته بالشط، اخوه هاي طلع هنا بالشط كذا الحسين، يعني احنا انجبرنا نطلع، احنا ما مجبورين نطلع، بس انجبرنا. المنطقة وايد بيها ليش بس انتم؟ الناس المواكب كلها معزومه بمواكب، والله كذا. ظلينا انحصرنا بالمعامل وظلينا هسه نريد لا نقطع الشارع، نخليهم هناك يتعدون، بس نريد نوصل كلمتنا الوادم، ظلين هاي ظلتنا لا مسواق لا فلن. انجبرتوا طلعتوا؟ انجبرنا وين نروح؟ انحصرنا ظلينا هاي ظلتنا. من حي الحسين نسف فتحه وقع، اذا انكسرت الدراجة صار يومين اليوم لا طلعناها. يعني حقنا وين نروح؟ ما حد اجانا، ما حد شافانا، شو نسوي؟ ولا واحد الله وكيلك، ولا واحد اجى ولا واحد وصل، شو نسوي؟